حاجات، اختار اللي انت عايزه. اتفضل يا باشا. ماشي هات جبنه وكده وهات طيب ما هي جبنه، لا جبنه اللي هي البيضه دي القديمه دي. اه هات بابا عادي بقى. احنا اخدنا الجبنه، وهشوف انت عايز ايه تاني يا باشا. هات عيش بقى. هات له يا عم عيش على قد. ماشي. عايز ايه تاني؟ كده تمام بقى. كده الحاجه دي بكام يا باشا؟ الحاجه دي كده بكام يا باشا؟ وديت اهي. كام يا باشا؟ 110. فاضل لك كده فاضل له كام؟ شوف يا عم، فاضل لك 205. خلاص ماشي هات لانشون ماشي. لانشون، هات له يا عم لانشون. تمام كده كام؟